السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشعب الأنقة، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ومرحبا بكم مع عطر جديد. سعيد جدا بلقيتي معكم مجددا. المهم الخوت، البارفان ديال اليوم خطير خطير بمعنى الكلمة. هذا العطر كنا ننتظره منذ مدة، ها هو الآن متوفر في المغرب. هذا العطر خطير جدا الخوت، عطر لجميع الفئات العمرية، عطر جذاب فواح ثبات، كلشي فيه ناضي. المهم اخي الانيق، الا كنت اول مرة كتشوف في هذه القناة ما تنساش دير abonner في القناة باش دائما يبقى يوصلك بحال هاد الروايح وبحال هاد الفيديوهات ان شاء الله، و partager هاد الفيديو مع اصحابك. عطر جديد جديد مازال في ميكتو، يلا دخل المغرب، ها هو الان متوفر عندنا ان شاء الله. سوف نعمل على هذا العطر مراجعه كاملة ان شاء الله. العطر ديال اليوم الخوت غادي يكون ترند ديال 2025 ان شاء الله، اللي هو المملكة Kingdom. هذا العطر شوف packaging، شوف الاناقة، شوف تبارك الله الخدمة ديال اللطافه، داك الشيء واعر الخوت. نساو عليا les parfums ديال العود ولا شي حاجة، ما غاديش تبقاو تشموا بحال دوك الروائح من هنا للقدام، غير les parfums الواعرين والخطيرين. بارفان اللي معنا اليوم الخوت هو المملكة Kingdom، اللي هو ال dupe ديال Le Male Elixir، اللي راكم عارفين الثمن ديالو الخوت. بعد تجربتي مع عطر المملكة، نفس العطر، نفس الخط العطري، نفس الثبات، نفس الفواحان، بالعكس هذا راه زايد في الفواحان ديالو. مملكة Kingdom، بسم الله. packaging، الرائحة يا سلام الخوت. تيستينا هاد البارفان مع الدراية صحابي، ملي فتحتو الريحة عاطيه تبارك الله. بارفان واعر لكل الشباب، لكل الرجال، لكل فئة عمرية. هاد البارفان خطير ساحر، هاد البارفان جذاب بمعنى الكلمة الخوت. هذا ال dupe ديال Le Male Elixir اللي الثمن ديالو داير 1200 درهم في المغرب، ها هو الثمن ما ساويش حتى نصف الثمن ديال Le Male Elixir. هذا بثمن الخوت. هاد البارفان اللي مخدوم بواحد الشكل واعر واعر الخوت. هاد البارفان ما يمكنش اخي الانيق ما تشريش، حتى الا كانت عندك القدرة الشرائية خصك تشري منه واحد جوج تخبعو عندك. علاش؟ حيت غادي تزيد واحد شوية ما غاديش تلقاه كيدور في السوق المغربي. المهم الخوت داكشي واعر فيه يا سلام. عرفتي واحد les notes اللي فيه الفانيلا مع ال tonka bean مع شوية ديال ال tobacco مع البنزوين مع.